تعودنا نستمع إلى قصص الناجحين، بس هالمرة خلونا نستمع لقصة طالب فاشل. باعتبار اللي ما يكمل سادس إعدادي فهو فاشل، واللي قدامكم شخص ما مكمل سادس، تارك الدراسة، ما عنده شهادة، وهذا يعني وظيفة ماكو، مستقبل ماكو، غير أنه الأهل وبشيهم من جهة وتصنيف المجتمع إلك بخانة الفاشلين من جهة ثانية. بس تعرفون ليش تركت المدرسة؟ خلونا نركز على أنه أنا اللي تركتها بإرادتي. تعرفون شلون انصنعت قصة هالفشل ومنو ساهم بيها؟ البداية كانت قبل لا أتسجل بالمدرسة، من كانوا يسألوني شنو تريد تصير بالمستقبل؟ كنت أجاوب بحماس لاعب، بس كانوا يضحكون علي. شنو لاعب؟ تقول أريد أصير دكتور طبيب. بعدها دخلت الابتدائية وأنا مبرمج على أنه لازم أكون طالب وأنجح كل عشرات، لدرجة أتذكر مرة بالثالث ابتدائي جبت 9 بالإملاء، قمت أبكي بالمدرسة ورجعت للبيت وأنا أبكي كأنما الحياة انتهت. المهم كنت أحفظ تلقينات وأجيب درجات وأحضر الواجبات، بس قربت أتخرج من الابتدائية وأنا ما دا أقدر أفكر، ما أعرف أفكر هو أساساً شنو يعني تفكير، واللي هو أهم شيء كان لازم أتعلمه بهاي المرحلة. المهم فتت للمتوسطة وبديت مرحلة دراسية جديدة، وياها بدأ اتفاق أهلي، إذا تريد تلعب طوبة لازم تجيب إعفاء عام. طبعا أنا كنت أقعد من الصبح أقرأ وأجتهد وأحضر الواجبات، مو حتى أكون شاطر ولا حتى أتعلم، حتى أحصل فرصة ألعب طوبة وي فريقي. دخلت الإعدادية بعدها، وأذكر حتى بالمتوسطة من كان عندنا درس رياضة أنتظره كأنما شايفين من ننتظر العيد، نحضر ملابسنا قبل يوم، هيك كنت أسوي. يندق الجرس يجي مدرس أبو الفيزياء، طلعوا كتبكم، أنا أخذت الدرس من أبو الرياض. يا الله على الحسرة بوقتها، طبعا لذلك أنا لي هسه كل شيء أحب الفيزياء. بعدها دخلت للإعدادية وبدأت تحضير للوزارة من أول يوم، اقرأ هذا يفيدك بالسادس، ركز على ذاك راح يجيك بالسادس. طبعا الحكي أنا بعدني رابع اعدادي، يعني بعد 3 سنوات حتى أوصل للسادس اللي هو آخر مرحلة دراسية. بهالوقت كان اكو لاعب بداخلي دا يموت، لاعب طالب يحب كرة القدم، بس مشكلته انه هو شاطر، واذا شاطر ما لازم تلعب طوبة. المهم واخيرا وصلنا للسادس، وبدت المراسيم المقدسة اللي انتم تعرفوها. باعتبارك سادس لازم تقطع اتصالك بالعالم الخارجي وتبدي تدرس من اول يوم بالعطلة وتدخل خصوصي، واكيد ما تلعب طوبة. طبعا انا رفضت اسوي كل هاي الاشياء وقررت استمر بالبطولات، وكنت العب نادي درجة اولى وامثل منتخبات المحافظة، وبنفس الوقت شاطر واجيب درجات، بس كان ما حد راضي علي. اجت الامتحانات وانتهت، وهسه احزروا صرت طبيب لو لاعب، ولا شيء، لا هاي ولا هاي، لا صرت لاعب نفس ما اني اريد، ولا صرت طبيب نفس ما اهلي يردون. واكيد طبعا رسبت اول سنه وعدت السنه الثانيه باعتبار لازم تجيب معدل، ومرت علي نفس التفاصيل بالضبط. وجدت السنه الثانيه امتحنت نص المواد وقررت هالمره قرار مصيري بان اترك المدرسه نهائيا، لانه من صدق بعد ما راح اتحمل الضغط. طبعا نص درجاتي كانت كلها عباره عن 90، بس ما كنت القى نفسي بهذا الشيء اللي يريدون اهلي. هاي المشاكل والمعاناه يمر بيها كل طالب عراقي، وحتى انتم يمكن عشتوها ويعيشها الان اكثر من 12 مليون طالب عراقي. تخيلوا اكو 300 ألف طالب وطالبه يدخلون لمرحله السادس سنويا، لو سالناهم شنو تريدون تصيرون بالمستقبل راح تلاقي 85% يقولون طبيه. بس الحقيقة إحصائيات القبولات تقول إنه أكو أقل من 5000 طالب راح يدخل للمجموعة الطبية. يا ناس أكو 250 ألف طالب آخرين راح يشعرون بالفشل، لأنه إحنا زرعنا بعقولهم إنه النجاح بس طبية وهندسة. هذه التجربة اللي مريت بيها
خلتني سنوات طويلة أعمل وأبحث وأتساءل، هل نقدر إحنا كمجتمع أن نساهم بحل المشكلة التعليمية أو على الأقل نكون جزء من عندها؟ بأوروبا الأهالي جاوبوا على هذا التساؤل وبدأوا يسوون ما يعرف بالتعليم المنزلي أو البديل، نوع مختلف من التعليم يتيح للأهالي يدرسون أبنائهم الأشياء اللي هم يريدوها، وبعدها راح يخوضون اختبار ويحصلون على الشهادة رسميا. ومثل هاي المدارس موجودة ببريطانيا بعد عقود من الحركات التعليمية المناهضة للتعليم المدرسي. الحكومة اعترفت رسميا بما يعرف بالفري سكولز، تعليم حر، مدارس مستقلة غير خاضعة لأي جهة، تدرس مناهج خاصة تواكب العملية التعليمية المتطورة. ومثل هالمدارس موجودة بأمريكا وبكندا بما يعرف بالتشارتر سكولز، طبقت عام 2010 وكان لها أثر واضح بنهضة البلاد التعليمية. طبعا مثل ما تشوفون بالخارطة هاي الألوان تمثل الدول اللي بيها هالنوع من التعليم أو الدول اللي اعترفت بهالنوع من المدارس. اللون الرصاصي يمثل الدول اللي ما بيها هيك هالنوع من التعليم، والعراق أكيد من بينها. هنا انولدت فكرتي. طبعا كان تجربتنا الدراسية بالعراق إلى جانب تجارب العالم اللي شفتوها تقول إنه بإمكاننا أن نبتكر نموذج تعليمي حتى لو كان صغير وممكن يتعمم مستقبلا. لذلك انولدت فكرتي بتأسيس مدرسة تعليمية اجتماعية تقدم دروس استثنائية بمناهج خاصة، هدفها تنطي سلوك ومهارات حياتية للطالب وتنمي التفكير والإبداع بالمجالات اللي يحبوها الطلاب. قلت إنه الحياة حلوة وراح أطبق مشروعي نفس ما أطبق ببقية البلدان. رحت قدمت طلبات لكل الجهات المعنية بالتعليم. تدرون شنو كنت اللي أريده؟ كل اللي يريده مكان صغير 30 رحلة حتى لو مستعملة وصبورة. بس كانت الردود مخيبة للآمال، ولا واحد دعم المشروع أصلا، حتى ما كانوا مؤمنين بالفكرة ويعتبروها فد شي خيالي، بينما أني كنت أشعر بيها بكل أعماقي. وفد يوم وأنا راجع من وحدة من خيبات الأمل كنت نايم بغرفتي وكلش ضايج لأنه دا أشوف مشروعي دا يموت قدامي. فقلت هو ليش ما أبدي منه؟ شنو اللي يمنع أنه أبدي من غرفة نومي؟ طلقت الشرارة، فلشت الغرفة ونقلت الغراض ورحت جبت رحلات وحولت غرفتي إلى صف تعليمي، ورحت على منطقة ما بيها مدارس سجلت الأطفال بيها، وبدينا ندرس الأطفال بأول يوم بغرفة النوم اللي صارت صف تعليمي، علوم وحاسوب وتكنولوجيا وذكاء اصطناعي ومسؤولية مجتمعية، وكنا نعلم الأطفال شلون يتعلمون من خلال السينما، وهي واحدة من الأشياء المبتكرة عالميا. كذلك سوينا برلمان مصغر للأطفال يتخذون به قرارات ويختارون قواعد المدرسة اللي هم يريدوها، وكذلك كنا نعلمهم عن المسؤولية المجتمعية والاهتمام بالبيئة وشلون يكون لهم دور بالمجتمع، وكذلك علمناهم شلون يستخدمون التواصل الاجتماعي ويتعلمون من خلال التعليم الأفقي. وكذلك استمرينا لمدة سنة نقدم دروس داخل غرفة نوم. طبعا تأثيرنا كان كلش كبير. أتذكر واحدة من الأمهات كانت تسولف على ابنها، تقول لي بدأت ثقته بنفسه تزيد ومستواه بمدرسته بدأ يتحسن. طبعا هالطفل أتذكر من كان يجينا للصف يقعد بالباب بدون ما يسلم على أحد وثقته ضعيفة. الحلو أنه هالطفل اليوم واحد من القدوات التعليمية اللي يقدمون تعليم لأقرانهم في شبكات التواصل الاجتماعي. وكو موقف أبد ما أنساه. أتذكر بأول يوم من جبت الأطفال وجمعتهم بالصف سألتهم شنو تريدون تصيرون بالمستقبل؟ غالبيتهم جاوبوني طبيب، والجزء الآخر جاوبنا ضابط. هنا رجعت للذاكرة الحلم علي اللي يكون لاعب. فمن سألتهم ليش، أحدهم قال لي طبيب حتى تعين وتصير عنده فلوس، الآخر قال لي أريد أصير ضابط حتى ما حد يندق بيه. أني أبد ملوم هذول الأطفال،
ولا لوم الأهل، لأن المجتمع هو اللي بنى هاي القناعة. المشكلة مو بس بينا بالمجتمع، لأنه النظام التعليمي ومخرجاته هي اللي برمجتنا على هذا الاعتقاد. طبعا النظام، فبالتالي مو هذا الشيء اللي أنا أقوله. فحتى نقدر نوعي الأهل ونغير قناعات المجتمع، احنا بحاجة إلى تحسين منظومة التعليم. مو أنا اللي أقول، الأمم المتحدة عقدت قمة بمشاركة 130 دولة من الدول المتقدمة بالتعليم. Transforming Education، تحويل التعليم. هاي القمة تقول إنه كل التعليم بالعالم لازم يتحول حتى يواكب المستقبل. فكيف بالتعليم اللي موجود عندنا؟ هسه بعضكم يقول هو احنا شو علينا؟ التعليم مسؤولية الحكومة، كلش أدخل ابني بمدرسة أهلية وانحلت. بس النقطة إنه المشكلة ما راح تنحل هنا، وهذا اللي يعتقده إيلون ماسك. إيلون ماسك سوى مدرسة منزلية لأبنائه وبدأ يدرسهم مناهج هو يؤمن بيها بالمستقبل. طبعا أكيد إيلون ماسك عنده فلوس ينطق قسط، بس ما كان يؤمن بالتعليم اللي موجود. أنا أكو نقطة مهمة جدا، أنا ما دا أقول لكم ما لازم تسجلون أبنائكم بالمدارس، بالعكس خليه يروحون للمدارس، بس أنتوا إحنا لازم يكون لنا دور بتعليمهم الأشياء اللي ما راح يلقونها بالمدارس. المدارس راح تنطيهم شهادات، بس إحنا إذا ردنا ننطيهم حياة ومستقبل لازم نصنع مدارسنا الخاصة بداخل كل بيت. هسا واحد يقول هو شنو يفيد التعليم بدون شهادة؟ التعليم بدون شهادة ممكن يوصلك للي وصله ستيف جوبز، أو اللي ما تلقى تعليم جامعي، أو ليو تولستوي اللي ما تلقى تعليم مدرسي، أو العقاد وغيرهم وغيرهم. القصة أكيد ما لازم تبقى بغرفة نوم، القصة أكيد ما لازم تبقى بغرفة نوم وقررنا أنه نحقق مدرستنا اللي كنا نهدف إلها. فبداية عام 23 رحت وأني دا أدور على مكان، فرحت المنطقة فقيرة، وإحنا دا نحكي جت بنية صغيرة، عمو أنا حفظت. فقالها بدأت تقرأ الأشياء اللي حفظتها، فمن خلصت عوداني دا ألاطفها قلت لها حبيبتي بياسف أنتي؟ قالت لي ما مسجلة بالمدرسة. ايش قد عمرك؟ 12 سنة. تخيلوا بال 23 بالعراق 12 سنة ما مسجلة بالمدرسة. مثل هاي الطفلة اكو 40 طالب. فأنا قلت شنو فايدة مدرستي لو صارت الغير هذول الأطفال؟ بدينا نجمع تبرعات ونسوي حملات، وقدرنا نأسس مدرستنا الحرة داخل هذا الحي الفقير المهمش، ونعطيهم أشياء تعليمية عالية. أذكر بالافتتاح 6 من الطلاب اجوا للمدرسة بدون أحذية، لأن أهلهم ما عندهم القدرة بأبسط هاي الأشياء. بعدها الآن أكو أكثر من 60 طالب يتلقون دروسهم التعليمية بمدرستنا وبشكل مجاني، وأنا سعيد أنه هذول اليوم أغلبهم بدأ يرجع للمدارس الحكومية. طبعا خلال هاي الفترة والمشاكل والتحديات وضعف التعليم وتصنيف المجتمع أنت فاشل، كانت هواية إنجازات تنطي الأمل. تخيلوا مشروعنا هذا اللي بغرفة نوم فاز الأول على مستوى الوطن العربي. مشروعنا أيضا اختاروه كقصة ملهمة بكتاب سطر عن دولة الإمارات. كذلك مشروعنا اختاروا واحد من الحركات العالمية المؤثرة على مستوى العالم، وأيضا حصلنا على جوائز محلية وجوائز دولية. وغير هذا أنا كعلي أفتخر أني بحملة شبابنا ومؤسسين لبرنامج رحلتي في السادس. يمكن بعضكم يمكن بعضكم يعرفون هالبرنامج اللي امتدت أعماله من جنوب العراق وحتى شماله. هواي كانوا يسألوني شلون واحد ما مكمل سادس يسوي هيك برنامج للسادس. الجواب باختصار لأنه القصة التعليمية اللي فشلت يمي ما أريدها تفشل ويا الآخرين. بالنهاية غير هذا أنه أنا ألفت 4 مؤلفات في مجالات تعليمية تخدم في مجالات تعليمية عالمة. بس تصدقون كل هاي الأشياء ما اعتبرها نجاح. النجاح الحقيقي موجود بداخل هاي الجنطة. هذا حلم الطفولة اللي ما تحقق، بس هذه أحلام أطفالنا اللي حاليا يدرسون بمدارسنا واللي راح تتحقق. أنا مرسلين أريد أصير مهندسة ديكور، 12 سنة
أريد أصير معلم. جعفر 13 سنة. أتمنى أكون محامية. نور. رسول أتمنى أكون طيار. الله على هاي الأحلام إيش قد حلوة. أنتوا من ترجعون للبيوت أتمنى تسألون أبنائكم بابا ماما شنو تريدون تصيرون بالمستقبل. مهما كانت أحلامهم شجعوهم، لأنه ممكن لا أكيد راح ينجحون، مثل ما شفتوا هواية من أساتذتنا بمختلف التخصصات اللي هم نجحوا. بالنهاية اللي حاب أقوله، المدرسة الحرة مو بناية، إنما فكرة ممكن تكون بداخل كل بيت، فكرة هدفها ترجع مفهوم المدرسة الحقيقي. وهدفنا إحنا أن نأسس مدارس حرة بعموم المحافظات العراقية. وآخر شيء اللي حاب أقوله، أبنائكم ومستقبلهم مرهون بإيمانكم بشكل التعليم القادم. لا تخلوهم نسخ متكررة قمة نجاحها أن تحصل تعيين مركزي. المعلم والفنان والمحامي والصيدلاني كلهم ممكن ينجحون بمجالاتهم. فإذا ردنا نغير مستقبل هالبلد احنا بحاجة إلى ثورة تعليم. شكرا جزيلا.